السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، كل شيء في أمان الله. مبروك وشركم، ونتمنى إن شاء الله رمضان يدخل عليكم بالصحة والسلامة وطول العمر. اليوم كي كتشوفوا المهم راه شتي المينياتور، شتي الصورة المصغرة، شفتي العنوان، يعني بغيتي تصوبي لوليداتك هكا المركز ديال الحامض والمركز ديال الليمون. الطريقة اللي غادي نعطيكم اليوم هي الطريقة اللي كيستعملوا لي تريتور، داك العصير اللي كنشربوه هكايا في العراسات، سواء ديال الحامض سواء ديال كاع العصائر كاملين اللي كنشربوها في العراسات. ما زعما ما كيديرولناش العصير هكايا فخي، ولكن هذه الطريقه اللي كيستعملوا كيعتمدوا على المركز هكايا ديال الحامض وديال الليمون، عاد كيزيدوا عليه بزاف ديال الفواكه هكايا وتينوعوا فيه. المهم هنايا انا غادي نصاوب معكم الطريقه كيف ما هي بواحد السر. هي صراحه كتجي غير هكاك بلا بيه، ولكن انا نعطيكم السر اللي كيديروا هما، ونتمنى لكم تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا باش تشوفوا زعما الطريقه كامله بالمراحل ديالها. ما صعيباش، ما كتاخذش منا وقت كتير. وبالنسبه لي انا استعملت بهذاك الشيء اللي كان عندي 2 كيلو ديال الليمون. المهم نتوما غتشوفوا من بعد، نتوما تقدروا تزيدوا كما تقدروا تنقصوا، بغيتوا تجربوا ديروا غير شي شويه ماشي مشكل. المهم بداو على بركه الله ونشوفوا الوصفه ديالنا اش غنحتاجوا ليها. عندي هنايا 5 ديال الحبات ديال الليمون اللي كبير، قياس واحد 2 كيلو بحال هكاك، عبرت ما كاملاش ولكن قريبه 2 كيلو بحال هكاك. غير هو هاد الليمون عندي فيه العصير مزيان، جيبوا الليمون ديال العصير. المهم راكم عارفين، والجلده ديالها تكون غليظه شي شويه باش تخرج لنا شي شويه فاش نحكوه، يخرج لنا فيه شي شويه، حيت كنعرفوا القشره تيكون فيها تتكون مركز، داك النكهه كتكون فيها مركزه اكثر. والحامض كذلك، الحامض عندي هنا 5 د الحبات حتى هو اللي كبار شي شويه، ثمن واحد الكيلو بحال هكاك. المهم انا راه هادشي غير اللي كان عندي في الدار خدمت به، ماشي زعما كنت عواله ندير الوصفه، ولكن بغيت هكا نشاركها معكم باش اللي بغا يصوبوا. ما حد مازال القضيه رخيصه شي شويه في رمضان، حنا عارفين الحامض كي كيولي الثمن ديالو، والليمون حتى هو. المهم كنشدوا الليمون والحامض ديالنا تنديروه في شي بانيو هكا، نديرو فيه شي قطيرات هكايا ديال الحامض ولا ديال الخل باش يتنقى لينا مزيان. كنخليوه ليله كامله في داك الماء بارد ونغسلوه مزيان، لا غد ليه مزيان كنمعكوه بيدينا نحيدو منه كاع داك الشوائب اللي كيكونوا، لانها احتاجوا القشره ديالو. لا وصافي، وكنديروه في شي شبيكه كيتصفى يتستقطر زعما، ونمسحوه مزيان صافي، وكيكون واجد باش نخدموا به ديك الساعات. انا كشفتو بديت الليمون ديالي خديته وحكيته، كنحكلو كنبقى غادا وكندور في الليمونه كنحكلو غير ديك القشره الليمونيه، ما توصلوش للبيضه، لان الا وصلتو ليها غادي يجيكم هاد المركز ديالكم غيجيكم مر، وغتحتاجوا ليه بزاف ديال السكر. يعني هانتوما شفتوا كنمشي غير مع داك الليموني حتى كنكملو كامل، وغنبقى غادا بحال هكا تنكمل الكميه اللي عندي، وندير نفس الشيء للحامض. كشفتوا انا جمعتهم لكم هنايا في نفس الفيديو، باش هكا اللي بغى شي حاجه يمشي ليها نيشان ولا ديروهم في قطره واحده كان احسن. من بعد كي شفتوا الليمون ديالنا كناخذوه كنعصروه كامل، نحرصوا انكم ما يدوزلكمش داك العظيمات، صفيوهم داك العظيمات، بغينا غير العصير ديال الليمون. هنايا خرج ليا اطرو نيشان، خرج ليا اطرو نيشان ديال الليمون.
كناخدو داك العصير ديال الليمون كنزيدوه على داك القشور ديال الليمون اللي قشرنا في الاول. ديروا هكا شي بول كبير، ديروا فيه داك القشور ديال الليمون اللي حكينا في الاول، وكنزيدو عليهم العصير وكنخلي نحركوهم هكا شي شويه وكنخليهم هكا على جنب. كنعاودو نفس القضيه، نفس الطريقه نديروها مع الحامض حتى هو. كنحكو داك القشره ديالو كامله كي شفتوه في الاول، كنعصروه وكناخدو داك العصير ديال الحامض كنزيدو على داك القشور وكنحركو هكايا واحد شويه ونشوفوا شنو نضيفوا ليه هكايا من بعد. من بعد غنحتاجو نزيدو السكر باش نحليو هاد المركز ديالنا، سواء د الحامض سواء ديال الليمون. القاعده هنايا كتقول واللي كيديروا هنايا كما قلت لكم في العراسات وداكشي المركز، قد ما درتي ديال الليمون بحال دابا درتي 2 كيلو ديال الليمون غادي ديري نصها ديال سنيده. هكا تيخدموا هما. تقدر تجيكم كثيره بزاف ولكن راه ما غاديش يجيكم، غادي يجيكم مر الا ما درتوش هذا القياس، الا ما التزمتوش زعما بهذا القياس ديال سنيده. هنا كما قلت لكم كانوا عندي 5 ديال الليمونات، القياس ديال 2 كيلو. انا ما درتش الصراحه بزاف، درت نص كيلو في ديال الليمون. ديال الحامض درت فيه 250 غرام، كيلو 250 غرام ديال سنيده. بالنسبه للليمون كما قلت لكم 2 كيلو درت فيه غير نص كيلو، حيت الحامض كيكون شي شويه مر بزاف، داكشي علاش درت له 250 غرام. الليمون ما فيهش مشكل وجا مزيان، جا مزيان، المذاق ديالو زوين، ما مر ما حتى شي حاجه. المهم كنديروا داك سنيده وكتبقاي تحركي هكا، تحركي مزيان غير واحد شي 2 دقائق بحال هكاك حتى تذوب واحد شويه السنيده. من الاحسن هاد المرحله باش متبقاوش ما تاخذش فيها وقت كبير ديروها بالليل، ولا غديه راه فاش غتفيقوا راه تلقاو داك السنيده تعسلات ودابت كلها، ما تحتاجوش كل مره تحركوا. انا درتو هنايا بالنهار مع ديك 4 ديال العشيه، مره كندوز حداه كنحرك كما شفتوا، مره كنحرك وبقيت هكا حتى دابت داك. ما خداتش وقت بزاف لان كانت عندي سنيده رقيقه بزاف، تقدروا تطحنوها الا كنتو بغيتو زعما هكا تسرعوا العمليه. طحنوا سنيده كتكون رقيقه صافي، بقاو مره تحركوا. مهم ضروري ركزوا على هاد القضيه انه خصو يذوب داك السكر تماما. هنا كتشوفوا راه كنحرك صافي ما بقاش شيبان، يعني صافي داب. هنايا كيكون المركز ديالنا تقريبا واجد. كناخدوه كنصفيو داك الحامض ديالنا من داك القشور ديال الحامض، لان محتاجين غير داك العصير ديال الحامض اللي درنا مع سنيده كيولي على شكل سيرو. هذاك هو المركز اللي غادي نحتاجو. كناخدوه كنصفيوه هكا في شي صفايه اللي يكون عيونها رقاق، وكنبقاو نمعسوه بحال هكا مزيان باش نخرجوا منه داك النكهه مزيان على هذا الشكل. نفس الطريقه كما قلت لكم مع الليمون حتى هو كنصفيه مزيان. كيبقى لنا هاد الخشور ديال الليمون كنديرهم حتى هما في شي بواطه هكا مفرقين وكنديرهم في الفريغو. ما تلوحوهمش لان كيتحتاجوا بزاف معسلين. كديروهم هكايا في لي كيك ديالكم، كتنسموا بهم لي كيك، كتنسموا بهم لي صابلي ديالكم، لي كاب كيك. المهم تيدخل لي بان كيك اللي بغيتو كيدخلوا في بزاف ديال اي حاجه بغيتو تنسموها بالليمون تقدروا تنسموا بهاد القشور ديال الليمون ديال الحامض. كنحتاجوهم صراحه تيجيو مذاق، تيعطيو مذاق لي زوين بزاف. صافي كناخذ هذاك المركز ديالي اللي حصلت عليه كنديرو هكايا في البواطات هكا اللي غادي ديري اللي تخليهم هكايا في الفريغو، وكنضيفوا عليه من بعد واحد المكون اللي بزاف منكم يقدروا يعرفوه بزاف اللي ما يقدروش يعرفوه. المهم هذا سيتريك اسيد، كيسميوه في المغرب سنيده الحامضه. المهم هو سميتو سيتريك اسيد. كتاخدي عند مالين الحلويات او عند هكا العشاب العطار ولا العشاب، المهم كتمشي عنده كتعطيني قول له عطيني سنيده الحامضه ولا سيتريك اسيد راه غيعطيه لك. هذه هي دايره على شكل سنيده، هي رقيقه بزاف وكتدخل في التركيبه بزاف. بعدا غادي ندير واحد غير هكا واحد الراس ديال المعلقه كما شفتوا في كل وحده وكنحركوا. هاد السيتريك اسيد كيوازن لينا المذاقات. بحال دابا داك المروريه ما غاديش يخليها الا كانت. بالنسبه للليمون
البنت هو شنو كيدير؟ كيخرج لك اي مذاق عندك تيخرجوا لك. عندك المذاق ديال الحامض يعزز لك داك المذاق تيخرجوا لك، المذاق ديال الحامض تيزيد يخرجوا لك. راه كيدخل في التركيبه ديال المناضه، ديال العصائر، كاع داك العصائر اللي كنشربوا من الحانوت، كيطيبوا به مالين الزيتون، كيطيبوا به الزيتون. المهم هو واحد العنصر اللي داخل في بزاف ديال المأكولات اللي تناكلوهم كل نهار غير ما تنحسوش به والسلام. المهم كضفت له داك الكميه وكنديرو في الفريغو هكا واحد ساعتين غير باش يشد راسو بحال هكا وصافي. وهنا خرجته باش نوريه لكم، راه ما تيجمدش، راه كيبقى على هذا الشكل. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال ديالو، كناخذو هكايا باش تستعمليه هكايا في رمضان. انا كي درت معاكم بغيتش ندير نستعملوهم هكا في ندير عصائر به، قلت خليه حتى لرمضان ان شاء الله. انا بغيت ندير لكم غير في اطار تحضيرات ديال رمضان، بغيت نصاوبو معكم ونخليوه في الفريغو ان شاء الله. نبقى ندخل لكم كل وصفه كندخل مع شي عصير هكايا. بالنسبه للحامض كتزيد مع التفاح، كتزيد البنان، كتزيدي ديري غير هكا بوحديتو، كيجي واحد العصير ليمون منعش رائع جدا في الصا ديال رمضان، كيجي زوين بزاف. الليمون حتى هو كنديروا له الخوخ، الفريز، اليوغورت. المهم كان تنوعوا فيه صراحه. دابا ندير معكم هكا وصفات، ندير معكم هكا عصائر في رمضان الليمون نعيشه. المهم كيجي على هذا الشكل. صراحه جربوه، غير جربوه وردوا عليا الخبر، خليو لي كومونتير ديالكم. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال ديالو، كناخذوا الليمون، كنديروا كاس ديال العنبه اللي وريتكم قبيله، كنعمروا داك الكاس ديال العنبه، كنديروه في اطرو ديال الماء صافي، كنحركوه كيولي عندنا العصير واجد نخلطوا به اي فاكهه اللي بغينا. الحامض حتى هو كذلك. هو الحامض انا كندير غير نص كاس المركز ديال المركز ديال الحامض، نص كاس في اطرو ديال الماء كيجيني كافي هو هذاك. نتوما الا شتو زعما الا كيعجبكم داك الحامض العصير الحامض اللي كيكون مجهد بزاف، تقدروا تكملوها حتى الكاس ماشي مشكل. غير هو هاد السنيده اللي درنا، ما عاد تحتاجوا انكم تزيدوا سنيده. الناس اللي بانت لهم هكا كثيره ما تحتاجوش تزيدوا سنيده، الا نقصتوها في الاول راه غادي يجيكم هكا فاش غديروا الفريغو غادي يجمد لكم، غيولي محجر، ما يبقاش هكايا معسل بحال هكا. وفاش غادي ديروا العصير غتحتاجوا تزيدوا سنيده، يعني هي اللهم ديروها هكايا من الاول وتيجي العصير اللي زوين في الحلاوه ديالو وفي كلشي وما قاصحش بزاف. هنا الفيديو ديالي غيكون وصل النهايه ديالو. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا المركز ديال الليمون وديال الحامض، تعتمدوا كاساس العصائر ديالكم الرمضانيه المنعشه. ما تنساونيش من اللايكات ديالكم، لي كومونتير ديالكم. اللي مازال ما اشترك معنا في القناه يشترك معنا. كنقول لكم تهلاو في راسكم بزاف وتسناو الفيديو الجاي ديالي ان شاء الله. ومن هنا لتما كنقول لكم تهلاو في راسكم والسلام عليكم.